لازمي الصمت إلا إن سئلت فقل لا علم عندي وكن بالجهل مستترا وحط رأسك واستغفر بلا سبب وقم على قدم الإنسان صلاة سلام على المصطفى وآل وصحبه وهيل الخيرات صلاة سلام الله على المصطفى الله صلاة سلام على المصطفى وآل وصحبه وهيل الخيرات بينا لكنه استتر وقل عبيدكم أولى بصافحكم فسمحوا وقولوا باللطف يا فقراء قوم كرام السجايا حيثما نزلوا يبقى المكان